بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين، وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. الحمد لله على فضل نعمنا، على فضل الله، على فضل نعم الله علينا ظاهرها وباطنها. كنشكروا الاخوان اللي شاركوا في هذا المسار هذا اللي كان الانطلاقة ديالو من الواد البارد، من عين الواد البارد. ان شاء الله باذن الله حتى الملتقى بالليل. كنشكر على الروح الجماع، الروح الانانية الجماعية ديال الجمعية ديال افراد الجمعية المغربية للصغار، وكنشكر على راسهم السي حسين المنصوري والاخ ديالو الحسن المنصوري، اللي بلا بهم ما كناش نوصلوا، وبلا بهم بفضل الله ما كناش نوصلوا لهذه المناظر الطبيعية. وشكرا. محمد رسول الله. ومحمد رسول الله ولا اله الا الله الله الله. هي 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 ولا اله الا الله محمد.